أيها الأخاء السلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فالله عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد النبي الكريم وعلى آله وسلم تسليما وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أبو بكر في الجنة عمر في الجنة عثمان في الجنة علي في الجنة سعد في الجنة سعيد في الجنة طلحة في الجنة والزبير في الجنة وأبو هريرة بن الجراح في الجنة كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك لا اله الا الله اللهم انصر اخواننا اللهم انصر اخواننا في فلسطين وغزه اللهم طهر المسجد الاقصى عن رجس اليهود اللهم طهر المسجد الاقصى عن رجس المنافقين اللهم طهر المسجد الاقصى عن رجس الكافرين والظالمين اللهم بارك لنا في بلدنا باكستان وبارك لنا في ملك باكستان وبارك لنا في صالح باكستان اللهم بارك لنا في معيشة باكستان عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأكبر والله يعلم ما تصنعون أيها الأخوة